السلام عليكم ورحمة الله. اليوم الفيديو يخص غير شغلات، يخص طائرات الآرسي اللي هي قياسها تقريبا أقل 80 سنتيم إلى 90 سنتيم حسب الكبر اللي تريدوه. طبعا طائرات لاسلكية متكونة من هذا الفذر بورد اللي هو هذا اللي تشوفوه، وهذا يجي قطع تنباع بالمكاتب خاص بهالشي، يصير جسمه قاسي يعني يتحمل الصدمات. والتصميم مالتها تقدرون تسحبوه عن طريق الانترنت، موجود بس تكتب طائرات الآرسي يطلع انواع الطائرات. هاي الطيارة طبعا سويتها، طبعا هي طائرة تقريبا حقيقية، ارتفاع كلش عالي تطير، وماطور عزم كلش قوي مع مراوح، يعني هاي شغلات الكهربائيات مالتها. والماطور فد شي حقيقي. هاي السيرفوات الداخلية اللي تتحكم بتحريك الأجنحة، الدفات مالتها. وإذا صنعتها يعني كأنما تصنع طائرة حقيقية بالضبط، لأن قياساتها كلش يعني دقيقة بشكل. والسايجك مالتها اللي هو يعني الميزانية احنا نسميها، لازم تكون متوازنة 100%. الطائرة كلش حلوة. هذه طبعا اولد فودي، هاي للمبتدئين، سياقتها شوية أخف من السريعات كلش. هاي كملتها تقريبا، بقت الكهربائيات مالتها. واحنا ممنوعين من هالشي، بس هواية ما نقدر نعوفها، وهواية طلبوا من عندي أن أصمم هذا وأنشره فيديو. هذا طبعا الراديو مالتها الكنترول، وبعد اكو غراض هناك همينه كاملة. وإن شاء الله طبعا ما ظل شي. هذه غراض موجودة متوفرة بالسوق بغداد. وهذا الستيكر سحبته من أبو كماليات أبو يحيى، سحب لي بالسكنر، مشكور من عنده. الكتابة اللي تريدوها هذه طبعا قياسها 90 سنتيمتر. وهذا الجناح مالتها، هذا الجناح بالأخير طبعا بالأخير ينشد لي فوق، تصير على هالشكل. طائرة حقيقية تقريبا، كلش حلوة وتحفة. وإن شاء الله من نكملها، وإذا قدرنا نطيرها، إذا صار لنا مجال، هم راح ناخذ فيديو كامل لها إن شاء الله. وشكرا.